حديث جزء من حديث: وما ظهرت الفاحشة في قوم قط إلا وظهرت فيهم الأوجاع التي لم تكن في أسلافهم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إذا ظهر الزنا والربا في قرية فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله. ما يظهر في الناس من الأوجاع ومن الأسقام التي تظهر في المجتمعات الإنسانية، فهذه الأوجاع والأسقام التي تتفشى في الناس ولم تكن موجودة في الأسلاف، كل ذلك بسبب انتشار الفاحشة، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذا من دلائل النبوة، يعني مرض فقد المناعة المكتسب الإيدز، هذا الفيروس القتال بأمر الكبير المتعال لم يكن له مدخل إلى الإنسان. كان في القرود واحد من الأمريكان من الغرب من الشذاذ نزل في إفريقية في أوساطها، فطلب مضاجعا فلم يجد، فمكن من نفسه قردا فانكسرت الحلقة ودخل الفيروس إلى الجنس الإنساني عن هذا السبيل. وما ظهرت الفاحشة في قوم قط حتى يستعلنوا بها إلا أظهر الله تبارك وتعالى فيهم من الأوجاع من الأوبئة ما لم يكن في أسلافهم. إذا وقع بالمسلمين ضر سوء فذلك بما قدمت أيديهم، وعليهم أن يتوبوا إلى الله تبارك وتعالى، وأن يحدثوا لله رب العالمين توبة وأوبة، وأن يحسنوا الرجوع إلى الله تبارك وتعالى حتى يرفع الكرب وحتى يعافي الأمة مما نزل بها. نسأل الله جلت قدرته وتقدست أسماؤه أن يتوب علينا وعلى أمتنا، وأن يردنا إلى الدين ردا جميلا. اللهم ارفع الكرب والبلاء برحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم ارفع الكرب والبلاء برحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم ارفع الكرب والبلاء برحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم ارفع سخطك وغضبك ومقتك عنا يا أكرم الأكرمين. اللهم عاملنا بالإحسان وأنت أهله. اللهم عاملنا بالإحسان وأنت أهله. اللهم عاملنا بما أنت أهله. عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله. اللهم تب علينا واغفر لنا وارحمنا. تب علينا واغفر لنا وارحمنا. تب علينا واغفر لنا وارحمنا. اللهم سلم وطننا وجميع أوطان المسلمين. اللهم سلم وطننا وجميع أوطان المسلمين من الأوبئة ومن الأمراض ومن الشائعات يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين ويا ذا القوة المتين. اللهم ردنا إلى الدين ردا جميلا. اللهم اجمع المسلمين جميعا على طاعتك حكاما ومحكومين، وخذ بنواصي الجميع إليك أخذا جميلا يا رب العالمين، في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين ويا ذا القوة المتين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم.